تصفيقاتكم على رباب. شكرا. مرحبا. شكرا سناء. مرحبا برباب عندنا. الله يبارك فيك. دارها في دوزيم. oui داري. هنا فين كلشي هنا فين تربيت فنيا. لا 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 لا, لا. تربيتي فنيا في داركم. bien sûr، mais واحد الفترة اللي bon اللي كنت فيها في ستوديو دوزيم، ال coaching bien sûr، دراسة كبيرة ديال التلفزيون، bien sûr ديال التلفزيون، ديال la caméra، ديال الجمهور، mais يعني فنيا c'est من جدر bien sûr. انا جيت نقول لك بنت الدار، تبارك الله عليك. الاغاني تبارك الله في المستوى. نهار كبير هذا. بغيت غير نعرف يعني رباب يعني ما تتخسرش دائما مع الاغنية المغربية، دائما هي لقائها مع الاغنية المغربية، علاش؟ لان الاغنية واخا كاين الجديد سمعناه في استوديو لايف اليوم. oui، ولكن دائما كتبقى la touche marocaine، ما خصناش نفرطوا فيها كيف ما كنقولوا، حيت الا كل واحد فرط في la touche marocaine، شكون غيبقى يغني مغربي؟ خصنا نغنيو مغربي، حنا مغاربة نغنيو مغربي. ياك؟ ما يمكنش نساو اصلنا. رباب، بغيت غير نفهم، هاد الايامات ما شفناكش بزاف، فين كنتي؟ كنت كنشوف. الجمهور باغي يعرف واش كنتي غير مخبيه في les studios ولا. وفي الحقيقة درت واحد pause باش نشوف، حيت وقعوا des changements في الميدان، donc شي حوايج تطوروا، شي حوايج، donc باش نفهم مزيان ونعرف راسي شنو ندير في المرحلة اللي جايه، رجعت لور واحد شوية بحال هكا وكنشوف الميدان كيفاش داير باش نعرف شنو ندير، شي حاجة نخرج بها تكون différente وتكون نقية وتكون في مستوى هذا الجمهور وهاد الناس اللي دائما. نقدروا نقولوا بهاد الباقات الاغاني لقيتي الجواب؟ طبعا. بهاد الباقات الاغاني اللي غنيتينا اليوم نقدروا نقولوا انك لقيتي الجواب؟ لقيت الجواب. الحمد لله. الحمد لله. انت فرحانة براسك؟ الحمد لله. واليوم الجمهور باين اليوم كان حامي معاك. الحمد لله، هذا الشيء اللي كنتمنى دائما. هذا هو الجواب، الجمهور ديالنا اللي كيتفرج فينا. شنو هي اخر اغنية غتغني لنا اليوم؟ اخر اغنية غنغني هي اخر اصداراتي، والله لا جبتيني. والله لا جبتيني. وبغيت اولا باش ما نظلمش الناس اللي كانوا معايا في ال crew، الناس الملحنين والكتاب، بغيت نشكر الاب ديالي bien sûr بوشعيب جديدي، لانه لحن ليا وكتب بزاف الاغاني من هادشي اللي سمعتو. كاين استاذ عمر التوزاني، استاذ عمر بن بيغا، خالد الخضاري، والاستاذ الكبير شكيب العاصمي. نشكرو.